وجدوا لروحكم كنا قبل مواقع نخدموا التواصل normal. الاجتماعي. نروحوا للعراس، يشوفونا الناس، يحبونا، يجوا تسمى يديروا كان لنا. هذا يقول هذا. باختصار، نحن الشهرة ديناها من عند الجمهور، ماشي في المواقع التواصل مباشرة. الاجتماعي. دوك راه ديال نوال، امين، انا ولا هشام نخرجوا برا ما كاش اللي ما يعرفناش، بصح موقع التواصل الاجتماعي بانوا الناس، كان ما بانوش مواقع التواصل الاجتماعي كان واحد ما يعرفهم يا اخي، c'est la vérité. شغل زدنا بهم. وكاينه حاجة تاني، كاينه حاجة عم يسترجعوا الجيل الحالي، عم يسترجعوا مقاطع عبر التيك توك اللي هي حاجة يعني ايجابية، عم يسترجعوا باغاني القديمه، مشاهد قديمة تاع الفهامه مثلا. كاين de belles voix، كاين des voix، كاين وجو ماشي معروفين، بصح والله غير كاين de très très belles voix. تشاهديهم، تشوفيهم؟ oui، انا نشوف، انا نضل في التيك توك نطلع. وتبعث لي. ونبعث لها. وتبعث لي. نبعثوا شوية ضحك. شوية ضحك. شوية. عندك تيك توك راضية؟ surtout الضحك. انا عندك تيك توك؟ عندي، بصح ما نعرفلوش. مازال. ديري عندي فيه ma nièce هي اللي تجري لي فيه. OK.